عسلامة عسلامة البنات، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا بخير. توحشتكم برشا. اليوم باش نعملوا مع بعضنا barquettes في ال four، طريقة سهلة على الاخر وبنينة على الاخر، وتجي هشوشة وما شاء الله بنة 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 ما نحكي لكمش. يلا نبداو مع بعضنا بأول مكون اللي هو البطاطا. شديتها قصيتها وقليتها كما قاعدين تشوفوا. من بعد زدت العظام، كعبتين عظام مزموتين. من بعديك تزيد عليهم المعدنوس. يبدا المعدنوس مقصوص جيد على الاخر على الاخر على الاخر. على قد ما يكون المعدنوس جيد على قد ما تجي معناتها مزيانه، والمعدنوس ماهيش سنته خشينه. من بعد حطينا الدبلو كروية والكركم والفلفل الاكحل والملح. ما تكثروش في الملح البنات، خاطر حطيت حكه تن، حكه التن مالحة شويه. و déjà زدت حطيت الجبن. الجبن البنات تحطوا نتوما اللي تحبوا، اي نوع متوفر عندكم. بعد زدت 4 كعبات عظم. انا البنات حطيت 4 كعبات عظم صغيرين ما همش كبار. انتوما البنات كيما تنجموا تزيدوا كيما تنجموا تنقصوا، انتوما وكبر العظم نتاعكم. بعد كيما تشوفوا البنات تجي texture هذيا، لا هي ملكزه برشا ولا هي جارية برشا. عبيتهم هنا في ال forme، في الفورمات نتاعي ال barquettes، وباش ندخلهم لل four. من بعد بنات بعد ما طابوا شوفوا ما شاء الله كيفاش جاو بنين ولونهم مزيان عاطي على ال doré، طيبين في حقهم وبنا ما نحكي لكمش. ان شاء الله جربوهم، ان شاء الله يعجبوكم.